صحيح أن الكثير من المدارس الدينية هنا عندنا في باكستان تعتني بالقسم النظامي كقسم لا يجدون بدا من دراسته في المدارس الدينية، لكن أن يضاف إلى هذه القائمة التعليمية شيء يسمى بصف أو بالمستوى التمهيدي لتعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، لمن ليست لهم باللغة العربية أي علاقة ينتسبون بها إليها، فهذا أمر يدعو إلى كل الاستغراب. هنا نستعرض عليكم جوا من صف اللغة العربية المسمى بالمستوى التمهيدي، نود أن نشارككم إياه وبعضا من تفاصيله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شيوخ؟ بخير وعافية. الحمد لله على كل حال، وعساكم طيبين إن شاء الله. هل فيكم من يستعد للإجابة عما أسأله؟ تفضل يا بشير. اسمك؟ بشير. بشير أحمد، ما شاء الله. أنت حملت نفس الاسم الذي حمله أستاذك، عاشت الأسامي. لماذا أتيت إلى جامعة المعارف بالذات؟ لماذا لم تختر هنالك مدرسة أخرى للدراسة فيها؟ اللغة العربية تلتزم الطلاب. البيئة رائعة ومناسبة؟ ما شاء الله ما شاء الله. هذا الصف الخاص باللغة العربية يعتني بكل شؤونه شيخ هؤلاء الطلاب الأستاذ بشير أحمد السامي. أسأل الله أن يبارك في جهوده وأن يوفقه للمزيد. هذه يا إخوة نعمة عظيمة، وهذه النعمة لا يمكن أن تنشأ إلا من أستاذ، من شخص يتمتع بحس مرهف. هذه النعمة لا يمكن أن تنشأ من أناس عاديين، لذلك قدروا هذه النعمة. طالما أنكم متواجدون في هذه البيئة استغلوا هذه البيئة لصالح اللغة العربية، لصالح المستقبل، وكونوا ممتنين لهذا الذي أكرمكم به شيخكم من بيئة اللغة العربية، وهذا الذي فضل عليكم أو فضلكم به على غيركم من اللغة العربية ومن مفرداتها ونشاطاتها وكل ما يمكن أن يتميز به صفكم دون ما عداه من الصفوف. أسأل الله يبارك في جهوده. وهذه الأشياء المشار إليها قبل قليل من عارض الشاشة ما شاء الله، هذه الأشياء يقل تواجدها في مدارس دون هذه المدرسة. أنا لا أذكر إلا مدرستين أو 3 مدارس تعتني بمثل هذه الشؤون في باكستان، ويقل تواجد أمثال هذه المدارس التي توفر للطلاب كل ما يحتاجون إليه في سبيل تعلم اللغة العربية. نحن لا نهدف من خلال هذه الجهود إلى تعلم اللغة العربية فحسب، بل إلى التنوع فيها. التنوع الدراسي هو الشيء الوحيد الذي يمكننا أن نتزود به لإيجاد الأذواق عندنا. الذوق لا يمكن أن يوجد عندنا إلا إذا أحدثنا في نمطنا الدراسي التنوع. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر.
البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنى تطيب لنا